Bismillahirrahmanirrahim. Alors aujourd'hui, on va commencer le module de la comptabilité nationale et 5 parcours éco et gestion. Premièrement, on va commencer par une définition de la comptabilité nationale. La comptabilité nationale est une technique de synthèse statistique dont l'objet est de fournir une représentation qualifiée de l'économie d'un pays. إلا كانت لا كونطابيلتي جينيرال كتهتم بلونتربريز او اوبليغاتوار كتامبوزيها الدولة ضروري خص لونتربريز ديرها، فلا كونطابيلتي ناسيونال كتهتم بالايكونومي دان بي اون جينيرال. شنو الهدف منها؟ هي مجرد كتعطينا اون ريبريزونطاسيون كاليفيي، كتعطيك شنو هي كيما البيلون كان كيعطينا الريبريزونطاسيون مثلا ولا ستركتور فينونسيير ولا باتريمونيال ديال لونتربريز. فهنايا لا كونطابيلتي ناسيونال غتعطينا الريبريزونطاسيون كاليفيي ديال ليكونومي ديال بي اون جينيرال، توتالمون غتعطينا ليكونومي ديال الدوله كامله. Elle vise à présenter l'ensemble des phénomènes économiques dans un cadre comptable cohérent. غتعطينا كاع لي فينومين ايكونوميك ديال داك البي اللي كنهضروا عليه في واحد الكادر كونطابل كوهيرون متناسق مع بعضياتهم. كل حاجه منين كتجي فين كتمشي لي زومبلوا لي ريسورس ديال ان بي اون جينيرال ماشي غير لونتربريز. على ايين دابا شنو هو لوبجي ديال لا كونطابيلتي ناسيونال؟ علاش كنديروا هاد لا كونطابيلتي ناسيونال؟ Le rôle fondamental de la comptabilité nationale est de présenter l'activité passée en manière à mieux connaître les phénomènes économiques récents et à permettre l'extrapolation vers l'avenir, prévision, politique économique et planification. La comptabilité nationale ماشي باش نحاسبوا، ماشي باش نجيو نحاسبوا الدوله فين ديتي لي ريسورس، فين ديتي هذه، فين ديتي هذه، فين ديتي هذه، وانما هي كتمكننا باش نبريزونطيو لاكتيفيتي باسي اللي دازت بواحد الطريقه باش نفهموا لي فينومين ايكونوميك اللي كيوقعوا مؤخرا، كيفاش توقعوا، شنو هما لي كريز، علاش وقعوا دوك لي كريز كاملين، et permettre l'extrapolation vers l'avenir. وغتمكننا نديرو دي بريفيزيون دي بوليتيك ايكونوميك باش نتفاداو عاوتاني دي كريز وبحال داكشي اللي وقع، ولي بلانيفيكاسيون التخطيطات باش نتفاداو داكشي دوك لي فينومين ايكونوميك ونديرو الغولونس ديال ليكونومي اون جينيرال. دونك لا كونطابيلتي ناسيونال في العامه ديالها، لا كونطابيلتي ناسيونال في الهدف ديالها ولوبجي ديالها ولو ديالها، فهو كتخلينا نفهموا لي فينومين اللي وقعوا مؤخرا كيفاش وقعوا، وباش نديروا عاوتاني لي بريفيزيون للمستقبل ونتفاداوهم، ونديروا دي بوليتيك ايكونوميك الا بغينا الغولونس ديال ليكونومي ولا ليكسبونسيون بحال هكا. المهم كتخليك تفهم وتخليك تعرف كيفاش تخدم. هذه هي لا كونطابيلتي ناسيونال اون جينيرال لو رول ديالها. غندوزو كيفاش بانت لا كونطابيلتي ناسيونال في المغرب وشنو هما لي لاميليوراسيون ديالها وليفوليسيون ديالها كيفاش كان في المغرب. اول مره بانت الكونطابيلتي ناسيونال في المغرب كانت في 1952. Au Maroc, les premiers travaux de la comptabilité nationale commençaient en 1952. Se sont inspirés des méthodes employées en France. كنا بدينا بلي ميثود اللي كانت كتخدمهم لا فرنسا. مزيان. Le manque des statistiques sur la production, les agrégats de la comptabilité nationale marocaine sont évalués suivant l'approche dépenses. حيتاش ما كانوش عندنا دي statistiques وما كانوش دي statistiques ديال البرودكسيون كما كنا عارفين البي اي بي كنحسبوه ب 3 اوبتيك ديبونس اوبتيك revenu je pense et optique de production. كنا كنركزوا حيتاش ما كانوش عندنا دي ستاتيستيك ديال البرودكسيون، كنا ركزنا على لابروش ديبونس، شحال كنخسروا، شنو كنخسروا باش نحسبوا لي زاغريغا ديال ليكونومي اون جينيرال وديال لا كونطابيلتي ناسيونال ماروكان. في 1958 ومع لي زيكزيجونس اون ماتير دانفورماسيون ايكونوميك بدينا في 1952 لا كونطابيلتي ناسيونال. ملي وصلنا 1958 كانوا عندنا دي زانفورماسيون ايكونوميك ولي بوزوان ضروري. داروا واحد المخطط ديال 1960 1964 ولي زيفور ديال ستاتيستيك خلاونا اول مره نديروا لو طابلو
لو طابلو دي زيشونج انتر برانش. ملي كنقولوا لو طابلو دي زيشونج انتر برانش هو داك التبادلات ما بين لي برانش. مثلا ها لا برانش مثلا اللي كتهتم بالصناعه شحال كتعطيها، لا برانش اللي كتهتم بالفلاحه شنو يعني. قدرنا نحسبوا ونوليو لابروش او بيان لوبتيك ديال البرودكسيون. قدرنا نعرفوا شحال كنتجو وشحال كنديروا ديال البرودكسيون، وبهكا ولينا كنحسبوا لي زاغريغا بلوبتيك ديال البرودكسيون. ما بقيناش غير بلوبتيك ديال الديبونس. لوبتيك ديال الديبونس كنا كنحسبوا بشحال كنخسروا في العام، شحال خسرنا حيتاش ما عارفين شحال كنصنعوا. ملي دزنا من 1952 حتى 1958 ولينا قدرنا نديروا داك البروغرام ونعرفوا شنو هما لي زيشونج اللي وقعوا، ولينا كنحسبوا بالطريقه ديال البرودكسيون. في 1974 la comptabilité nationale marocaine s'est rapprochée au système normalisé de l'organisation des Nations Unies. ولينا ما قربنا ما بقيناش غنتبعوا لا فرنسا في الميثود ديالها، وانما غنوليو نتبعوا لو سيستيم ديال لورغانيزاسيون دي ناسيون اني، منظمه الامم المتحده. من ديك الساعات ولينا كنتبعوا ليفوليسيون ديالها وكنديروا لي ريفورم اللي كتطبقوا حتى هي. في 1993 la Commission statistique des Nations Unies a adopté une nouvelle norme mondiale. في 1993 فهاد l'Organisation des Nations Unies دارت واحد الريفورم جديده ديال الكونتابيلتي ناسيونال في 1993. الماروك في 1998 غيقرر يطبق هذه القضيه اللي دارتها الامم المتحده في 93. Le Maroc a décidé en 1998 de mettre en place le système des Nations Unies de 1993. يعني هما طبقوها في 93، من في 98 قررنا حتى حنا نطبقوا بحالهم ونديروا ديك الميثود اللي طبقوا. et de procéder une refonte approfondie de la comptabilité nationale. ولينا يعني ديطاينا بزاف وعرفنا كيفاش نخدموا بلا comptabilité nationale. 9 ans après يعني في 2007 une nouvelle réforme ou bien une nouvelle année de base. كنا في لاني دو باز يعني كناخذوا واحد لاني دو باز وكنشوفوا البرودكسيون ديالها وكنوليو نكملوا من تما لي ستاتيستيك ونديروا دي زيكسترابولاسيون يعني التوقعات اللي كناخذوهم اون كونسيدراسيون افيك لاني دو باز. في 2007 ولينا خدينا نوفيل اني دو باز كوم 2007 هي اللي غتبدا لاني دو باز، غنوليو نخدموا على 2007 2007. ف système de comptabilité nationale ديال 2008 conserve le cadre fondamental ديال système de comptabilité nationale ديال 93. غنحافظوا على système comptable de la comptabilité nationale ديال 93، ولكن غنكونسيرفيو غندخلوا شي حوايج جداد. اما هما هاد الحوايج وهاد لي كيسيون راه كيتحطوا في ليكزامان، ليفوليسيون ديال الكونتابيلتي جينيرال ناسيونال في المغرب. شنو هما لي بريسيزيون اللي جابت السيستم ديال الكونتابيلتي ناسيونال في 2008. دونك وكذلك لو رول ديال لا كونتابيلتي ناسيونال و لي ديفينيسيون ديالها. كاين هاد لي كيسيون كيكونوا في ليكزامان من بعد ونشوفوهم. دابا نشوفوا هاد لي بريسيزيون اللي جات بهم 2000 السيستم دو كونتابيلتي ناسيونال ديال 2008. اولا قال لك ليكستونسيون ديال الكونتور دي زاكتيف برودوي. لي زاكتيف برودوي توسع القائمه ديالهم وسعناها كيفاش. لا recherche et développement a été comptabilisé comme un actif produit tel qu'il est recommandé par la comptabilité système de comptabilité nationale 2018. راه البحث مثلا والتنميه وداكشي اللي كنخسر على البحث العالي، البحث العلمي والتعليم والتكوين العالي وهاد الامور كاملين والتنميه. الفلوس اللي كنخسروا عليهم باش نكونوا دوك لي كادر ما بقاوش غير كنخسروهم كوم اون كونسوماسيون انترميديير، كوم كونسوماسيون كنكونسوميو كتمشي. ولات عندنا اكتيف برودوي، ولينا كنحسبوا داكشي دوك لي كونتور دوك لي زاكتيف برودوي ولينا كنحسبوهم سو سون دي زاكتيف برودوي. كانوا من قبل كونسوماسيون انترميديير ولاو دابا فورماسيون بغيت دو كابيتال فيكس. كنكونوا واحد الكابيتال فيكس غيبقى عندنا اللي هو الريشيرش والديفلوبمون. هذا
La première précision اللي جا بها السيستم ديال الكونتابيليتي ناسيونال 2008 je m'excuse. Alors, deuxièmement, قال لك la suppression du service d'intermédiation financière indirectement mesurée. واحد النظام كان كيتسمى سيرفيس d'intermédiation financière indirectement mesurée. شنو هو les services d'intermédiation financière indirectement mesurée SIFIM كتجمع في SIFIM est un service fourni par les intermédiaires financiers, à savoir les banques et les autres établissements de crédit. واخا واحد السيرفيس ديال الانترميدياسيون كيلعب دور وسيط مادي، كيلعب بالمال وكيتحسب انديريكتومون. شكون كيقوم بهاد الخدمات؟ هما لي بانك ولي ايتابليسمون دو كريدي. كيفاش كانوا كيحسبوا هاد السيرفيس؟ هو قال لك ايفاليو كوم لا مارج que les intermédiaires financiers tirent de leur relation avec leur clientèle et de leur dépôt et de leur crédit. انا كنشد الفلوس من واحد السيد عنده الفلوس، كنقول له غتسلفهم لواحد السيد، كنجيب لك دوك الفلوس منه وكنزيد عليك لانتيغي، كنزيد عليك لا مارج. الا كان هو غيحسبهم لك ب 4% انا كنولي كنطبق عليك 8% ولا بحال هكاك، كنحسب عليك واحد السيرفيس انديريكتومون، سيرفيس d'intermédiation financière كنلعب عليك دور الوسيط وانديريكتومون ميزوري. Ces intermédiaires financiers prêtent à leurs clients au-dessus du taux de référence auquel ils se refinancent et rémunèrent au dépôt un taux inférieur. كنجيبوا الفلوس بواحد لو طو انفيريور وكنعطيو وكنسلفوا لي كليون بان طو au-dessus دو طو دو ريفيرونس اللي جبنا به، وحنا حسبنا حنا دينا لا مارج. في 2007 dans la nouvelle base 2007 la production ديال SIFIM a été répartie entre différents emplois. تفرقات ما بين واحد جوج ديال لي زومبلوا وبيان كثر اللي هي la consommation intermédiaire vendue entre différentes branches consommation finale ou exportation. ما بقاوش كيديو ديك لا مارج غير هكاك، وداك الكونت ما بقاش هكاك، دخلناه في دي كونت اخرين ولا في ديفيرون امبلوا. هاد البرودكسيون ديال سيفيم ولينا كنحسبوهم على مثلا بحال الكونسوماسيون انترميديير، ولا كيقول لك راه هي كان مثلا غيقول لك راه داكشي راه كنخلص به البيرسونيل، كندير به شحال من حوايج، ولا ما بقيناش كنخدموا هاد الكونت ديال سيفيم. ملي نوصلوا لي كونت ونفهموا شنو المقصود. L'intégration du secteur des institutions sans but lucratif au service des ménages. هاد l'institution sans but lucratif au service des ménages كانوا كيتحسبوا على لي ميناج. من بعد في 2007 ولا عندهم السيكتور ديالهم بوحديتهم. À l'occasion du passage à la base 2007, le secteur institution sans but lucratif au service des ménages intégré auparavant avec le secteur des ménages كان محسوب على لي ميناج، ولكن في 2007 عزلنا بوحدو ولا سيكتور بوحديتو. a été isolé grâce à la réalisation d'une enquête auprès des institutions sans but lucratif au titre de l'exercice 2007. ولينا ردينا هاد السيكتور بوحديتو قاد براسو. Le champ couvert par l'enquête est composé des associations ordinaires simplement déclarées et des associations reconnues de l'utilité publique. الجمعيات العادية، الجمعيات اللي معروفين مثلا المصلحة العامة، les unions de l'association de fédération, les partis politiques الأحزاب، les associations politiques، جمعيات ديال الأحزاب، les fondations، les associations étrangères، les coopératives تعاونيات، les syndicats النقابات، les associations microcrédit دوك ديال الميكروكريدي التمويل الصغير، لي كلوب دو فيدراسيون سبورتيف لي ميتويال. هادو كاملين ولاو في سيكتور بوحديتهم، كانوا محسوبين على السيكتور دي ميناج، ودابا ولينا عطيناهم سيكتور بوحديتهم اللي هو دي انستيتيوشن سون بي لوكراتيف او سيرفيس دي ميناج في 2007. دونك شنو هما لي 3 modifications bien les 3 précisions اللي جات بهم 2018 système comptabilité nationale 2018: l'extension des contours des actifs produits, suppression des services d'intermédiation financière indirectement mesurés et l'intégration du secteur des institutions sans but lucratif au service des ménages. هذا السؤال كان تطرح في امتحان قبل، شنو هما لي موديفيكاسيون اللي جات بهم
اللي جا بهم السيستم دو كونتابيليتي ناسيونال 2008. حنا عرفنا لا ديفينيسيون وعرفنا لو رول ديال هاد لا كونتابيليتي ناسيونال. امتى دخلت المغرب، شنو هو ليفوليسيون ديالها جيسكا 2008. دابا غنشوفوا البلان ديال هاد الكور كامل ديال لا كونتابيليتي ناسيونال شنو غنقراو فيه. في البروميير شابيتر غنقراو لا بريزونطاسيون دي 3 غروند كاتيجوري دو لا كونتابيليتي ناسيونال دو موديل ماكرو موديل ماكرو ايكونوميك. غنشوفوا شنو هما لي كاتيجوري ديال الكونتابيليتي ناسيونال، لي 3 غروند كاتيجوري. ملي كنقولوا لي 3 غروند كاتيجوري غنشوفوهم من بعد ديال الكونتابيليتي ناسيونال. دوزيامون في دوزيام شابيتر غنشوفوا السيركوي ايكونوميك لوجيك دي كونستراكسيون دو كونت. غنقراو السيركوي ايكونوميك اللي قريناه من قبل، وغنشوفوا شنو هو اللوجيك ديال الكونستراكسيون دو كونت، كيفاش كنديروا لي كونت. Troisièmement, l'activité productive et analyse des opérations des flux des biens et services. كنوليو غنركزوا على les activités productives وغناناليزيو les opérations des biens et services في chapitre 3. في chapitre 4 غنديروا séquence des comptes et l'analyse des opérations des secteurs institutionnels résidents داخل المغرب. غنشوفوا les séquences des comptes entre les secteurs institutionnels اللي كاينين في المغرب. في chapitre 5 غنشوفوا séquence des comptes مع le reste du monde، كيفاش كنتعاملوا مع الباقي ديال العالم. في شابيتر 6 غنشوفوا طابلو دي كونت ايكونوميك انتيغري كيجمع ما بين داخل المغرب وبرا المغرب. كنديروا واحد طابلو دي كونت ايكونوميك انتيغري كامل، شنو هو الاقتصاد ديال الدوله كامل وكيفاش تمشى العام كامل اولا عامين، باش كنحسبوا لو بي بي البي ان بي لا فالور اجوتي besoin d'autofinancement ou bien la capacité d'autofinancement. كنحسبوا الكونسوماسيون فينال، كونسوماسيون افيكتيف كامل باش كيخليونا نحسبوا هاد لي زاغريغا. شنو هو لو طو دو لا كروسونس، شنو هو لو طو دو ليبارن، شنو هو لو طو دانفيستيسمون، شنو هو كيفاش تغير مثلا البالونس كوميرسيال العام الفايت لهاد العام في شابيتر 7. Alors, on commence par le premier chapitre, les concepts de base de la comptabilité nationale. قلنا les 3 catégories اللي هضرنا عليهم في هذا الشابيتر هذه غنشوفوهم هنا. شنو هي او نيفو ديال ماكرو كونطابل؟ عندنا 3 ديال لي كاتيجوري في الكونطابيليتي اون جينيرال. كاين لي زوبجي ايكونوميك اللي كنديروا عليهم اولا اللي كيخدم عليهم الاقتصاد هما لي زوبجي ايكونوميك، وكاين لي زوبيراسيون ايكونوميك هما دوك لي زوبيراسيون اللي كنديروا بهم الاقتصاد، سواء البرودكسيون ليشانج والديستريبيسيون الكونسوماسيون. هادو هما لي زوبيراسيون ايكونوميك. وكاين لي زونتيتي جلوبال ولا لي زاجون ماكرو ايكونوميك، هما لي زاجون اللي كيديروا هاد العمليات. دونك لي زاجون هما اللي كيديروا العمليات، والعمليات هما اللي كيداروا على لي زوبجي، ولي زوبجي غنشوفوهم دابا شنو هما هاد لي زوبجي. اوبجي غيال كاين بحال لي برودوي لي بيان سيرفيس، اوبجي فينانسيي بحال لي كريونس دون لا موني، لي كريونس ولي ديت، وكاين لي ريفوني لي ديفير دروا دي زاجون. عندك مثلا دي ريفوني اخرين ماشي كريونس وماشي ديت، مثلا لقيتي شي كنز ولا بحال هكاك، فدي زوتر ريفوني اللي ما كيتسموش على l'objet financier ou l'objet réel. L'objet économique est un élément sur lequel s'exercent les fonctions économiques de la production, de la consommation, de l'accumulation. هادو les objets هما دوك الحوايج اللي كنطبق عليهم الانتاج والاستهلاك والتجميع. هما هاد les objets réels وقلنا financiers ou les autres revenus les divers droits des agents. دابا هادو هما les objets. دابا غنشوفوا لي زوبيراسيون شنو هما لي 4 catégories d'opérations économiques اللي كاينين. Les opérations économiques sont les décisions prises par les agents sur les objets. حنا les agents كنطبقوا des décisions على les objets كيتسماو les opérations. قلنا دوك les opérations هما production, consommation, accumulation et autres qui recouvrent toutes les actions et transformations de mouvements et de mouvements concernant les objets en question. هاد لي زوبيراسيون كاين هادو كاملين اللي كنديرو هنا. هادشي اللي كنهضروا عليه لي زوبجي لي زوبيراسيون وهادشي كامل راه كيتحطوا في لي كيسيون دو كور في ليكزامان. دونك قلنا هاد لي زوبيراسيون ايكونوميك هما دوك لي ديسيزيون بريز بار لي اجون les agents sur les objets économiques qui recouvrent
شنو كتركوفري هاد لي زوبيراسيون كاملين؟ جميع لي زاكسيون ديال الترانسفورماسيون، التحويل، التحريك ولا اي حاجه كتهتم بلي زوبجي اون كيسيون. هاد البرودوي سواء نتجتيه سواء بعتيه سواء وليتي درتي فيه البيع والشراء، فكتسمى درتي واحد لاكسيون ترانسفورماسيون لا موفمون، كتسمى اوبيراسيون ايكونوميك. Plus concrètement, les actions ont pour effet de créer, soit créer, soit تصنع, ou la échanger, ou la transformer, ou la transférer, ou de faire disparaître la valeur économique. Il a كنتي مثلا غتصنع production, échanger كنهضروا على الكوميرس، transformer تحويل غتولي تصنع منها شي حاجه اخرى، نفس الحاجه غتصنع منها شي حاجه اخرى، transférer كنهضروا على distribution، faire disparaître كنهضروا على الكونسوماسيون ديال لا فالور ايكونوميك. هادو هما لي زاكسيون اللي ممكن نديرو على لي زوبجي وكيتسماو في الصنف ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك. Elle génère les flux économiques dans la nature des faits selon les objets. Pardon. La nature des faits selon les objets économiques concernés. Exemple, les flux économiques, salaire, impôts, production. هادو هما مثلا les flux économiques. دابا غنشوفوا شنو هما لي 4 كاتيجوري ديال لي زوبيراسيون اللي كيتهضر لهم علينا اللي كنهضروا عليهم في لا كونطابيلتي ناسيونال. كاين 4 كاتيجوري: opération sur biens et services, l'opération de répartition, opération financière et les opérations sur autres entrées d'accumulation. دابا بلا ما نشرحهم كاملين حيت غنشوفوا كل وحده بالديتاي. اولا لي زوبيراسيون سور بيان اي سيرفيس، كدير عمليات على لي بيان و لي سيرفيس. Dans le système de la comptabilité nationale, les biens et les services dont et les questions proviennent de la production réalisée à l'intérieur d'une économie ou l'extérieur, importation, au cours de la période actuelle ou de la période antérieure. اللي كنهضروا على les opérations sur biens et services فكنهضروا على ديك لي برودكسيون سوا اللي درناها لداخل ديال البلاد سوا جاتنا من برا كوم امبورطاسيون جبناها سوا هاد العام سوا من قبل. هادوك هما لي زوبيراسيون اللي كنديروا عليهم. ملي كنهضروا على البيان سيرفيس فكنطبقوا عليهم على البرودكسيون اللي صنعنا في البلاد، لا برودكسيون والامبورطاسيون اللي جبنا من برا. هادوك راه دي بيان سيرفيس اللي عندنا. لي بيان سيرفيس برودوي فورم اون اوفر، هذيك هي لوفر اللي عندنا. لور ديفيرون بلوا كونستيتيو اون دوموند، لي زومبلوا ديالهم كيتسموا دوموند. في واحد ليكونومي اوفيرت لوفر ديال لي بيان سيرفيس منين كيجي لوفر ولا لي ريسورس منين كيجيونا بروفيان سوا ديال لا برودكسيون ديال وسط البلاد اللي قلنا ولا لامبورطاسيون اللي جبنا من برا. دونك لي ريسورس ديالنا في لي بيان سيرفيس منين غيجيونا دوك لي بيان سيرفيس كاع الا طرنا غنصنعوا ونزيدوا لامبورطاسيون. دونك هادو هما لي ريسورس، هذه هي لا ريلاسيون ديال لي ريسورس، هي البرودكسيون بلس لامبورطاسيون. لا دوموند اللي كتطلب على هاد لي بيان سيرفيس اللي عندنا، احنا درنا لي ريسورس ودرنا لوفر. شنو منين ممكن تجي الدوموند ولا لي زومبلوا فين ممكن يمشيو هاد لي ريسورس اللي جبنا؟ سوا ممكن يمشيو دي زومبلوا انترميديير ولا الكونسوماسيون انترميديير. دونك كاين كونسوماسيون انترميديير، كاين شي حوايج شريناهم باش نكونسوميوهم في الشركه ونصنعوا حوايج اخرين، كونسوماسيون انترميديير. امبلوا فينال غنكونسوميوهم فينالمون ما غيرجعوش. كاين لوبيراسيون ديال الكونسوماسيون فينال. كاين الفورماسيون بريد دو كابيتال فيكس اللي هضرنا عليها على الريشيرش والديفلوبمون، كنخسروا على هاد لاكتيف برودوي اللي دخل في 2008. اكيزيسيون موان سيسيون دي زوبجي دو فالور. ملي كنقولوا اكيزيسيون موان سيسيون راه كنهضروا على الفارياسيون ديال لوبجي دو فالور. ها هي فارياسيون ديال لوبجي دو فالور. اكيزيسيون موان سيسيون داكشي اللي شريت مو داكشي اللي بعت، كتبقى لك الفارياسيون ديال لوبجي دو فالور. وليكسبورطاسيون ممكن عاوتاني يوليو يطلبوا شي حاجه ونولي نصدرها من برا من الانتاج اللي صنعت انا وزيد عليها الفارياسيون دو ستوك. بعدا نسينا الفارياسيون دو ستوك هي داكشي اللي بقى، عاد غنزيدو ليكسبورطاسيون. دونك انا صنعت وجبت من برا، فين غيمشيو لي دوك الحوايج كاملين؟ سوا غيمشيو في كونسوماسيون انترميديير، سوا في كونسوماسيون فينال، سوا في فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس، سوا في فارياسيون دي زوبجي دو فالور، سوا في فارياسيون دي ستوك، سوا في ليكسبورطاسيون غنولي نصدر شي حاجه من الانتاج. دونك حنا عارفين بلي في لا كونطابيلتي اون جينيرال
les emplois كيساويو les ressources. Donc هاد l'égalité كتخرجنا في l'équilibre ديال l'économie en général ديال البي. La production plus l'importation كتساوي la consommation intermédiaire plus consommation finale plus formation brute de capital fixe plus acquisition moins cession des objets de valeur plus variation de stock plus l'exportation. دابا السيستيم ديال الكونتابيليتي ناسيونال ديال ناسيون اوني ديال 1993 غوتوني ريفورمي بار الماروك في 1998 كيقول لك ها النومونكلاتور ديال لي برودوي او بيان دي زوبيراسيون دو بيان سيرفيس. ملي كنقولوا النومونكلاتور ملي كنا كنهضروا على كونطابيل جينيرال كنهضروا على البلان كونطابل ولي كونط. دابا في ليكونومي اون جينيرال كنهضروا على النومونكلاتور ديال لي كونط وكيفاش كيتونجستراو. فهاد لي زوبيراسيون ديال لي بيان سيرفيس عندنا واحد نومونكلاتور معين غنكلاسيو فيه هاد لي زوبيراسيون اللي هضرنا عليهم. هاد لي زوبيراسيون كيبداو من بي اوبيراسيون دو بيان سيرفيس كيبداو من بي. دابا غنشوف لي زوبيراسيون دو بيان دو ريبارتيسيون باش من حرف كيبداو ومن بعد غنعرفوا فين كنخدموا هادو في سيكونس دي كونط باش كنحسبوا لي روليكا لي راسيو etc. D'abord P1 production, P2 consommation intermédiaire, P3 consommation ou bien dépenses de consommation finale, P4 consommation finale effective, P5 formation brute de capital fixe كنجمعوا فيها واحد ثلاثه اللي هي ملي كنهضروا على formation de brute de capital fixe فكنهضروا على formation brute de capital fixe كنزيدوا على variation de stock كنزيدوا عليها l'acquisition moins cession d'objets de valeur كاينين غير في P5 دي سو كونط بحال هكا. P6 هما لي زيكسبورطاسيون ديال البيان سيرفيس اي P7 لامبورطاسيون ديال لي بيان سيرفيس. هذا هو هكا كاين نومونكلاتور. هادو هما لي كونط اللي كنخدموا في لي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس. هذا هما النومونكلاتور ديالهم اللي كتقول لا كونطابيليتي ناسيونال ديال 1993 بالنسبه لي ناسيون اوني و 1998 بالنسبه لينا حنا. لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون دابا نتجنا فرقنا نتجنا واحد لا فالور اجوتي. خصنا نعرفوا كيفاش كنريبارتيوها كيفاش كنديروا لها ريبارتيسيون في البلاد كامله. لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون كونسيرن لا ريبارتيسيون دو لا فالور اجوتي brute, la valeur ajoutée brute créée par l'économie nationale. نتجنا واحد القيمه مضافه في الدوله كيفاش كتوزع. دونك كنشوفوها في هاد لا فالور في هاد لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون. لا فالور اجوتي كيفاش كنحسبوها بعدا هي لا ديفيرونس انتر لا برودكسيون توتال و لا كونسوماسيون انترميديير دي بيان سيرفيس دون اون ايكونومي ناسيونال. شنو كيفاش كنعرفوا لا فالور اجوتي؟ داكشي اللي نتجنا داكشي اللي ربحنا هو داكشي اللي صنعنا كامل غنقصوا منه داكشي اللي كونسومينا باش نصنعوا. هذا هو هذه هي لا فالور اجوتي بروت. Consommation intermédiaire constitue l'ensemble des biens et services utilisés dans le processus de la production. شنو ديك الكونسوماسيون انترميديير اللي كنقصوها هي داكشي اللي سهلكنا باش نصنعوا دوك لي برودوي كاملين. Il est donc égal au montant de la richesse créée au cours d'une année dans une économie nationale. Cette valeur ajoutée brute est égale au produit intérieur brut. اللي كنهضروا على la valeur ajoutée في البلاد فهو ال PIB. بالنسبة لا ناسيون لا فالور اجوتي هو ال PIB. لا فالور اجوتي برودكسيون موان كونسوماسيون انترميديير هو البرودوي انتيريور بروت هو الناتج الداخلي الخام داكشي اللي صنعنا. برودوي انتيريور بروت لا فالور اجوتي بروت كيساويو البرودكسيون موان الكونسوماسيون انترميديير. وهاد الكونسوماسيون انترميديير هي داكشي اللي كونسوميت من لي ماتيير بروميير باش نصنع ديك البرودكسيون. دونك داكشي اللي صنعت كامل غنقص منه داكشي اللي خسرت كتعطيني لا فالور اجوتي بغيت او بيان لو PIB. Il est destiné à être réparti entre les agents. هاد لا فالور اجوتي كنفرقوها بين لي زاجون ايكونوميك qui ont contribué à sa création. كناخذوا لا فالور اجوتي بغيت كنقسموها على دوك الناس اللي عاونونا باش ننتجو ديك البرودكسيون كامله. Alors ainsi les opérations de la répartition sont des autres dans lesquelles la valeur ajoutée engendrée par la production est répartie entre le travail, le capital, les administrations publiques, les opérations impliquant la redistribution de revenus, patrimoine, les impôts,
ملي كناخدو لا فالور اجوتي كنفرقوها على مجموعه من الامور، لي زامبو، الصالير ديال الناس اللي خدموا على ديك البرودكسيون، الكابيتال كنردو راس مالنا منها، كنخلصوا لي زادمينستراسيون بوبليك على سيرفيس ترافير لي زامبو. كذلك هنا شفنا كيفاش كنديرو. هنا غنشوفو كيقول لك نومونكلاتور ديال لي زوبيراسيون روتوني في 2008. الماروك من 93 خدام بها، هي هذه. قلنا لي زوبيراسيون دي بيان سيرفيس عندها لي كود ديالها، وتا لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون عندها لي كود ديالها. لي زوبيراسيون ديال بيان سيرفيس اللي هضرنا عليهم كتبدا بي وكنعطيو النومونكلاتور ديالهم، وهادو لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون كنبداوهم بالدي. شنو هما؟ اولا كنحيدوا لي سالاري، كنخلصوا لي سالاري، كنقولوا لهم نتوما هاكم فلوسكم اللي كي سون كونتريبيي لا كرياسيون ديال لا فالور اجوتي. ملي كنحيدوا لي سالاري، كنحيدوا لي سالاري سالير بروت والكوتيزاسيون على اللي كنخلصوا عليهم. كيف باش كنعرفوا شنو مناش كتكون هاد الريمونيراسيون دي سالاري؟ كنعطيهم واحد السالير بروت، وديك الكوتيزاسيون سوسيال اللي كنخلصوا عليهم على شارج ديال لومبلويور، الا كانت على لا شارج ديال لومبلويور مول الشركه اولا الدوله، بحال لا سينيسيس كنخلصوا عليهم لا سينيسيس، كنعطيهم واحد السالير ولا سينيسيس، هذيك هي الريمونيراسيون ديالهم. في دوزيام كونت في دي 2 امبو سور البرودكسيون اي لي زامبورطاسيون. هاد دي 2 هي الضريبه على الانتاج والضريبه على الواردات، السيرات، داكشي اللي جبنا كنخلصوا عليه لي دغوا دو دوان لي زامبورطاسيون. دي 21 دي 21 هي لي زامبو سور لي برودوي، و دي 29 هي اوتر امبو سور البرودكسيون ولا لامبورطاسيون. سيبفونسيون دي 3 سيبفونسيون، سيبفونسيون على لي برودوي، سيبفونسيون d'acquisition على لي سيبفونسيون autre subvention sur la production et revenu de propriété. نومونكلاتور كيقول لك دي 3 فيها لي سيبفونسيون ديال لي برودوي، الاعانات اللي كنعطيك على لي برودوي وعلى كذلك وعلى البرودكسيون، ولي ريفوني دو لا بروبريتي. الكابيتال ديالك كذلك كيكون تما دي نو هذا غيكون هذا دي 4. هادو لي سوبفونسيون كاينين على لي برودوي ولي برودكسيون. دي 4 كاين بوحدو، شنو هو الريفوني دو لا بروبريتي؟ هذاك هو الكابيتال ديالك اللي درتي به الانفستيسمون، غتحيدو عاوتاني. من بعد كنجيو لدي 5 كتخلص لامبو كورون سور لو ريفوني لو كابيتال، كتخلص لامبو كورون سور لو ريفوني والراس مال كذلك. في دي 5 كتخلص لي كوتيزاسيون لي بريستاسيون سوسيال، فيها دي 61 اللي هي الكوتيزاسيون سوسيال، دي 62 بريستاسيون سوسيال اوتر كو لي ترانسفير سوسيو. ملي كنقولوا اوتر كو لي ترانسفير سوسيو من غير لي ترانسفير سوسيو ناتور. علاش لي ترانسفير سوسيو ناتور عندهم كونت ديالهم اللي هو دي 63. دي 7 اوتر ترانسفير كورون، دي 8 اجستمون سور فارياسيون دي انتيري دي ميناج، دي 9 ترانسفير اون كابيتال. هذا هو النومونكلاتور ديال لي زوبيراسيون ديال. الا كنا في لا كونطابيليتي جينيرال كنعرفوا لي كونط من البلان كونطابل باش نديروا لهم لونجسترومون، فهادو هما لي كونط اللي غنعرفوهم هنا وغنبقاو نخدموا بهم في الريبارتيسيون. فاش غيفيدنا هادشي كامل، هاد لي كونط وهاد العالم والريبارتيسيون والبرودكسيون؟ من بعد ملي غنتعمقوا في لي شابيتر غنجيو كنقول لك ها البرودكسيون ها لامبورطاسيون. دونك وريني حسب لي الانتاج، كتحسب شحال عندي، شحال لا فالور اجوتي، كتجمع دوك لي كونط اللي قلنا الاولى البرودكسيون وداك العالم كامل، كتجمعوا البرودكسيون بلس لامبورطاسيون، هذوك هما لي ريسورس، كتحيد منهم لي زومبلوا وداكشي كامل، كتجي لا فالور اجوتي. غنجيو لا فالور اجوتي كنفرقوها. كيفاش كنفرقوها؟ كيكون عاطيك لي كونط وانت كتكلاسيهم، ها انا خلصت لي سالاري، ها انا درت هادي، ها انا خلصت الكوتيزاسيون، انا درت لاجستومون، انا ترانسفير دو كابيتال، حتى كنساليو الريبارتيسيون. كاين دوطخ كاتيجوري ديال لوبيراسيون فينونسيير. دابا غنشوف لي زوبيراسيون فينونسيير شنو هما. توت اوبيراسيون ديشانج دان بيان
اي تبادل دان بيان اوبيراسيون ديال البيان سيرفيس كما شفنا، ولا البايمون ديال السالير اوبيراسيون ديال الريستريبيسيون ولا الريبارتيسيون اللي شفنا، عنده كي اكزيجي واحد الموين ديال البايمون باش كتخلص، باش كتشري انت مثلا، وباش كتبادل فيها لي بيان سيرفيس، وباش كتخلص سالير، وباش كتخلص اي حاجه بدي موين دو بايمون. هاد لي موين دو بايمون هما لي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس، دوك المقابل ديال لي بيان لي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس ولي زوبيراسيون ديال الديستريبيسيون بيان ريبارتيسيون هما اللي كيعطيونا لي زوبيراسيون فينونسيير، هما دوك لي كريونس ولي ديت ولا موني ولي زوتر تيتر والشيك، اي حاجه هادوك هما لي موين دو بايمون كيتسموا على لي زوبيراسيون فينونسيير. سي موين دو بايمون كريونس et créances financières sont appelés actifs économiques. كيتسموا les actifs économiques و les opérations ديالهم retracent tous les flux de créances. مثلا انا صيفط لك واحد لا ديت، فهاديك اوبيراسيون فينونسيير. علاش؟ هي المقابل شي سيرفيس درتيه ولا شي خدمه درتيها. انا مثلا خدمت عند شي واحد، فاوبيراسيون ديال السيرفيس، فاوبيراسيون دو ريبارتيسيون غيعطيني المقابل ديال الطرافاي، غيصيفط لي السالير، وداك داك الفيرسمون او بيان ديك لوبيراسيون فينونسيير اللي هي ديك الترانسفير ديال كريونس او بيان لا ديت كتسمى اوبيراسيون فينونسيير. كذلك قال لك سون سوفون لا كونتربارتي دوبيراسيون نون فينونسيير، هما المقابل ديال العمليات الغير الماديه. مثلا شريت من عندك، كنعطيك ما شريت من عندك كتعطيني مارشانديز، كنعطيك الفلوس، فالمقابل ديال المارشانديز هي اوبيراسيون فينونسيير. دوك الفلوس، دوك لا ديت او بيان لا موني او بيان داك التيتر، سواء الا كان كريدي ولا شيك ولا ما نعرف، فهذه كتسمى اوبيراسيون فينونسيير اللي هي المقابل ديال لوبيراسيون نون فينونسيير اللي هي المارشانديز، اوبيراسيون دو بيان اي سيرفيس. كذلك هادو عندهم في النومونكلاتور عندهم واحد البروبوزيسيون، نومونكلاتور كيعطينا بروبوزيسيون غوتوني بار لو ماروك، ها هي كيقول لك اف 1. واخا شفنا في لي زوبيراسيون دو بيان سيرفيس كيبداو بي، الحرف ديالهم هو بي. في لوبيراسيون ديال ديستريبيسيون كيبداو باف، ولي زوبيراسيون دي باردون لي زوبيراسيون ديال بيان سيرفيس كيبداو بي، لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون كيبداو بالدي، ولي زوبيراسيون ديال ديال لي زوبيراسيون فينونسيير كيبداو باف، فينونسيير اف. دي ديستريبيسيون، دي ديستريبيسيون، بي بي برودكسيون. دونك حيتاش من بعد راه غتحتاج هاد دي كونط كيعطيهم لك وخصك تكلاسيهم في دي طابلو. اف 1 مونيتير اور مونيتير اي دي تي اس، الذهب وداك العالم ديال لي زاكتيف فينونسيير. نيميرير ديبو تيتر اوتر اكسيون من غير لي زاكسيون، شي حاجه ديال الكريدي في اف 4 اكسيون. علاش قلنا هنا من غير لي زاكسيون؟ حيتاش عندهم كونط ديالهم بوحديتهم. اوتر بارتيسيباسيون، ريزيرف تكنيك داسيورونس، اوتر كونط ا ريسيفوار ولا ابي. هادو هما لي كونط اللي كاينين في les opérations financières. Les opérations sur autres entrées d'accumulation. Les autres entrées d'accumulation, شفنا les opérations de biens services، شفنا les opérations de répartition، شفنا les opérations financières. واي حاجه ما دخلش فيهم كنقيدوها في هاد les opérations. اي حاجه ما دخلش تما كتحسب على هادو. Les opérations sur autres entrées d'accumulation couvre les opérations et les autres flux économiques qui n'ont pas été pris en considération jusqu'à ici. لحد الان دوك لي زوبيراسيون اللي ما هضرناش عليهم لحد الان فكيدخلوا في هذا الكونت. هضرنا على لي زوبيراسيون دو بيان سيرفيس كنحيدوهم، هضرنا على لي زوبيراسيون ديال ريبارتيسيون كنحيدوهم، هضرنا على لي زوبيراسيون فينونسيير كنحيدوهم، وداكشي اللي بقى غيدخل هنا. اي كيون ولكن خص يكون عندهم كيون بور ايفي دو موديفيي لا كونتيتي ديال او لا فالور ديال لي زاكتيف ولا لي باسيف، ولا عندهم مثلا غيبدلوا لنا لا كونتيتي ديال لي باسيف ou bien les actifs. Il s'agit en premier du capital fixe et des acquisitions moins cession des actifs non financiers non produits. هنايا غنهضر على داك الكونسوماسيون ديال الكابيتال فيكس. هضرنا على الفورماسيون ديال الكابيتال فيكس، انت درتي واحد ديفلوبمون، درتي دي ريشيرش ودرتي شحال من حاجه، وهنايا خصنا نشوفوا داك لا كونسوماسيون ديال الكابيتال فيكس اللي عندك مفيكسي. كذلك لاكيزيسيون مونسيسيون ديال لي زاكتيف نون فينونسي نون برودوي. اكتيف نون فينونسي نون برودوي ماشي مادي وماشي دايرو انت، فكم لي بترول شي حوايج انت لقيتيهم ايكونوميك وكيتباعوا غاليين
ولكن ما نتجتيهم وماشي ماديين. Moi, ce sont des actifs non financiers, non produits. نشوفوا أمثلة من هذا الشيء comme les découvertes des conséquences des phénomènes non économiques. مثلا les catastrophes naturelles كيكونوا عندهم des influences sur l'économie en général. عندها تأثير على l'économie en général، سواء غتخسر فيها سواء كتربح. مثلا نقولوا واحد الدولة concurrent ديال concurrent ان بي concurrent ديال المغرب في شي برودوي، ومشات واحد الكاتاستروف ناتوريل ضربت داك البي، فراه انت غتستافد منه. راه كاتاستروف ضربته، هو بالنسبه ليه راه غيخسر، غيديمينيا الاكتيف، وبالنسبه لواحد اخر راه غيتاوغمونطا. دونك كاين بزاف ديال الحوايج راه خارجين على الاراده ديال اي ايكونوميست واي دوله، ولكن كيستافد منهم الاقتصاد. لي غان ولي بير ديال ديتونسيون كونسيتيف ديال الفارياسيون ديال البري، تبدل البري رابح فيها، راه ماشي انت اللي نتجتي داكشي كامل. وكذلك لي روبريك مينور، شحال كاين بزاف ديال لي كونط خارجين على الاراده، ماشي خارجين على الاراده، ما كنتحكموش فيهم وكيستافد منهم الاقتصاد. كيكونوا هنا نومونكلاتور اللي كتقول لك كونطابيلتي ناسيونال دو ماروك، هو هذا كيقول لك الكونسوماسيون ديال الكابيتال فيكس في كا. دابا شفنا بي في لي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس، شفنا دي في لي زوبيراسيون ديال الديستريبيسيون ولا الريبارتيسيون، شفنا الاف في لي زوبيراسيون فينونسيير. دابا كا في لي زوبيراسيون ديال اوتر اونتري d'accumulation كا. Consommation du capital fixe, acquisition ou cession des actifs non financiers non produits, apparition de l'économique d'actifs non produits. Qui ben لك مثلا شي actif économique وماشي انت اللي صنعتيهم. مثلا كيبان لك شي معدن في الصحراء، كتبدا انت ما نتجتيهش، غير لقيتيه اكتشفتيه صافي كتبدا تبيع. مثلا بحال دوك الدول العربيه اللي كانوا قديم، شحال كانوا الاقتصاد ديالهم ميت، ولكن اون فوا اكتشفوا البترول فطلعوا بزاف. اباريسيون ديال اكتيف ايكونوميك برودوي، انت كتنتجو ولكن كتكتشف وكتنتج شي حاجه جديده. كرواسونس ناتوريل ديال لي ريسورس بيولوجيك نون كولتيفي، موارد طبيعيه كيتزادوا طبيعيا ما كتخدمهمش، كتستافد منهم. نون كولتيفي ما نتجتيهمش، ما خدمتيش عليهم. ديسباريسيون عاوتاني طار شي اكتيف نون برودوي، مثلا داك البترول غيجي غير واحد النهار غيتسالى، راه غتخسر. ديستركسيون داكتيف دو ا دي كاتاستروف، مثلا عندك انت الفلاحه قويه ولكن جات واحد العاصفه خرجت على الفلاحه كامله، راه ضروري كتكون ديستركسيون ديال الاكتيف ا كوز دي كاتاستروف. سيزيسيون كومبونساسيون، autre changement de volume d'actifs financiers, autre changement de volume d'actifs passifs, le gain de change ديال le nombre de tension, changement de classement de la structure. هادو هما النومونكلاتور ديال لي زوبيراسيون، بحال اللي قلتي البلان كونطابل ديال لي زوبيراسيون ديال autre entrée d'accumulation. Les opérations économiques les agents économiques. كنظن الفيديو دابا طويل، غنشوف شنو بقى لنا. هادو غير تعاريف نزربوا عليهم، ما كاينش مشكل. دابا غنشوفوا لي زاجون ايكونوميك اللي كنا شفنا من قبل. شفنا من قبل لي زاجون في اس 1 و اس 2، وقبل لي زاجون ايكونوميك كاينين 5: فاميناج، ادمينستراسيون بيبليك، وكاين سوسيتي فينونسيير، سوسيتي نون فينونسيير، الريست دو موند. كذلك كاينين هنا دون زين ايكونومي ناسيونال لي زاجون ايكونوميك سون نومبرو، كاين بزاف. divers s'effectuent par les opérations multiples en vue de produire, consommer, distribuer et de financer, d'assurer, etc. Le système de comptabilité nationale 2008, en conformité avec le système de comptabilité nationale 1993, a retenu deux types d'analyse. كيشوف بجوج ديال لي زاناليز. رد البال هاد الحوايج اللي ركزت عليهم راه كيتحطوا في ليكزامان، كيتحطوا في دي زيكزامان قدام، وكيتحطوا دي كيسيون. شنو هما لي زاناليز اللي ركزت عليهم لا كونطابيلتي ناسيونال ديال 2018 ولا كونطابيلتي ناسيونال ديال المغرب؟ كاين لاناليز تكنيكو ايكونوميك. شنو هي هاد لاناليز تكنيكو ايكونوميك؟ ميت لاكسون سور les unités qui interviennent dans le processus de la production. هاد لاناليز كنشوفوا من خلالها
هادوك الوحدات اللي كيشاركونا في البرودكسيون. كاين اناليز اخرى، اناليز دي كومبورتمون دي زاجون كونسيرنون ان بارتيكولير لي ريفوني كابيتال اي لي اوبيراسيون فينانسيير لو باتريمون. كنشوفوا الكومبورتمون ديالك على حسب التحركات ديالك ديال لي زاجون اون جينيرال، لي ريفوني و لو كابيتال. هاد لي دو تيب غي اونجوندريو لنا شحال من حاجه، غي اونجوندريو لي زونيتي انستيتيوسيونيل سيكتور، غنشوفوا بزاف. سي ا بارتير دو سي دو تيب داناليز سون ديتيرميني دو تيب دونيتي. بسبب هاد جوج ديال لي دو تيب داناليز غيرميونا لجوج ديال لي تيب ديال لونيتي. لي زونيتي انستيتيوسيونيل aptes à l'analyse des relations du comportement. هاد l'analyse du comportement كيعطينا les unités institutionnelles et les établissements aptes à l'analyse des relations technico-économiques. إلا سولك على l'unité institutionnelle فكتقول له هي apte على l'analyse ديال les comportements. علاش l'unité institutionnelle هما les ménages هما اللي كيديروا ماشي غير لي ميناج، لي زاجون ايكونوميك اون جينيرال اللي كيديروا بزاف ديال العمليات بلي ريفوني ديالهم والكابيتال ديالهم ولي اوبيراسيون فينانسيير والباتريمون اللي عندهم. فهادو كيعطيونا اونيتي انستيتيوسيونيل. وكنهضروا على لي زيتابليسمون نردهم كاع مختلفين. لي زونيتي انستيتيوسيونيل ابط لاناليز دي ريلاسيون ايكونوميك، ولي زيتابليسمون ابط لاناليز دي ريلاسيون تكنيكو ايكونوميك كومبورتمون. اللي كنهضروا على لاناليز ديال الكومبورتمون كنهضروا على لي زونيتي انستيتيوسيونيل. ملي كنهضروا على ايتابليسمون كنهضروا على لاناليز ديال لي ريلاسيون تكنيكو ايكونوميك. علاش هاد لي زيتابليسمون هما اللي كيكونوا كنشوفوا شكون اللي كيتانترفيان، شكون اللي كيدخلنا في البروسيس ديال البرودكسيون. اما هنا كنشوفوا يونيتي انستيتيوسيونيل على حساب كنشوفوا لي ايتابليسمون كنشوفوا على حسب كتدخل كتكون انترفيان دو لا بروسيسوس. و لي زونيتي انستيتيوسيونيل كنشوفوا على حسب الكومبورتمون ديالهم بارابور للريفوني ديالهم والكابيتال ديالهم ولي اوبيراسيون فينانسيير والباتريمون. Le regroupement de ces unités élémentaires ont permis de constituer deux grands agents macroéconomiques. هاد لي زونيتي و لي زيتابليسمون غيخليونا نشوفو دو غروند اجون ماكرو ايكونوميك اللي هما لي سيكتور انستيتيوسيونيل و لي زيتابليسمون اي لي برانش داكتيفيتي. اللي غنهضروا على ديفينيسيون ديال اونيتي انستيتيوسيونيل. اون اونيتي انستيتيوسيونيل شنو هي واحد لونتيتي ايكونوميك دوتي ا سا كاباسيتي اوتونوم دو بروسيدي او بيان دو بوسيدي دي اكتيف. اونيتي انستيتيوسيونيل مثلا نهضروا على انا اعوذ بالله انا كنعتبر راسي كوم ميناج اجون ايكونوميك. عندي مثلا عندي لوتونومي وعندي قادر نبوسيدي واحد لاكتيف ونسوسكري دي زونغاجمون، ندير دي زونغاجمون وندير اكزيرسي دي اكتيفيتي ايكونوميك، ندير دي اكتيفيتي ايكونوميك، نغياليزي اوتر اوبيراسيون دوطر، ندير عمليات مع دي زوتر اونتيتي اخرين. فهذه اونيتي انستيتيوسيونيل. اون فوا كيتحققوا هاد الامور كنقولوا هذيك اونيتي انستيتيوسيونيل، بحال لي ميناج، بحال لي سوسيتي فينانسيير اتسيتيرا. دابا باش غنقولوا هذيك اونيتي انستيتيوسيونيل، عندنا ديك كريتير باش نقولوا راه فري هذيك اونيتي انستيتيوسيونيل. اما هما كريتير برينسيبال، ضروري واحد الكريتير اساسي خصو يكون، هو ضروري تكون عندك الكاباسيتي دو بروندر دي ديسيزيون اوتونوم pour tout ce qui a trait à la fonction principale. خصك تكون عندك القدره دير قرارات ديالك فرديه ما يتدخل فيهم حتى واحد فيما يخص المهمه ديالك الخاصه ولا الوظيفه ديالك الخاصه. مثلا باش نقولوا واحد شركه خص تكون مثلا عندها قرار خاص، عندها ممكن اخويا تبغي تصنع ما كاينش اللي يحبسها، هذيك شركه وهذيك اونيتي انستيتيوسيونيل متحققه بذاتها. كريتير الثاني هو تكون عندها اون كونطابيليتي جينيرال، اون كونطابيليتي كومبليت، خص تكون عندها الكونطابيليتي اولا تكون قادره ديرها. هادو هما دي زونيتي انستيتيوسيونيل. باش نعرفوا على اونيتي انستيتيوسيونيل هادو هما لي كريتير. Certaines unités institutionnelles sont connues pour leur autonomie en matière de prise de décision, mais ne disposent pas d'une comptabilité complète.
عندك مثلا حريه دير القرار، ولكن ما عندهاش لا كونطابيليتي كومبليت. كاين دوطخ كاين انيتي انستيتيونيل عندهم كيديروا قرارات وما عندهمش لا كونطابيليتي. لا nomenclature du système de la comptabilité nationale intègre comme étant des unités institutionnelles. C'est le cas des ménages. Les ménages راه unité institutionnelle ولكن ما عندهمش لا comptabilité complète. كمثال et les unités résidentes fictifs كاينين دي زونيتي ريزيدونت كاينين في البلاد ولكن هي فيكتيف ما كاينينش في الواقع. كنهضروا على هذا مثال ديال لي ميناج راه كيلعب دور كبير في الاقتصاد وكيتعتبر يونيتي انستيتيونيل، ولكن ما عندوش لا كونطابيليتي، ما كيحسبوش، ما كيحطوش لا كونطابيليتي، ما كتحاسبش معاهم الدوله وما كاينش بحال الشركات. وعاوتاني كاين شركات كاين او بيان كاين دي زونيتي ريزيدونت فيكتيف داخل الدوله عندهم سونتر دانتيغي ايكونوميك سور لي تيريتوار ايكونوميك سور لي تيريتوار ايكونوميك. دابا ملي كنقولوا واحد يونيتي ريزيدونت وعندها سونتر دانتيغي في التيريتوار ايكونوميك، غنشوفوا هاد جوج ديال لي كريتير اللي هما لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال وغنشوفوا لي زونيتي ريزيدونت. باش كنقولوا وحده ريزيدونت ووحده لا، وباش كنقولوا تيريتوار ايكونوميك ناسيونال شنو هو. لا ديفينيسيون غوكوني هادو كنقولوا نعاودها التيريتوار وهاد الكريتير ديال الريزيدونس وهاد الشيء كامل راه كيتحط في دي كيسيون ديكزامان. Définition retenue par la comptabilité nationale marocaine est la suivante. Le territoire économique du pays est la zone géographique administrée par les pouvoirs publics. شوف باش نقولوا واحد التيريتوار انت واحد المجال مسيطر عليه، واحد المجال الاقتصادي وهذاك المجال مسيطر عليه السلطات العموميه، والداخل ديالو ممكن يدوروا الاشخاص بلي بيان ديالهم ولي كابيتال سيركول ليبرمون كيتحركوا بكل حريه لانه داخل في التيريتوار ايكونوميك ديال البي، لانه كتفرض عليه السيطره ديالها. التيريتوار ايكونوميك ديال المغرب كمثال شنو هو؟ تيريتوار جيوغرافيك ديال البي هي المجال مثلا البر هي الجيوغرافي الدوله كامله من الصحراء من القويره حتى لطنجه، هذيك زون جيوغرافيك territoire géographique مسيطر عليه. l'espace aérien national et les eaux territoriales كذلك كيفاش غنقولوا لها السماء البحر ودي الفضاء دوك مثلا المجال الجوي هكا المجال الجوي l'espace aérien المجال الجوي ديال المغرب راه كيسيطر عليه وكيتعتبر تيريتوار ايكونوميك واللي بغاو يدوزو كيخلصوا شحال من حاجه. لي زو تيريتوار مثلا شي نهر عندنا في البلاد، البحر اللي قراب لينا البحر الابيض المتوسط، واحد لابارتي من المحيط الاطلنطي كيتعتبر تيريتوار ايكونوميك. لي زونكلاف تيريتوار هما دوك لي تيريتوار جيوغرافيك اللي كاينين في بلادات اخرين، هما لي زومباساد القنصليات والسفارات وداك الشيء كامل. هادو هما كيتسماو لي سبا او بيان هادو كيتسموا تيريتوار ايكونوميك ناسيونال كنفرضوا عليهم السيطره وكان ممكن نخدموا فيهم في الاقتصاد. الريزيدونس باش نقولوا واحد لونيتي ريزيدونت خص يكون عندها سونتر دانتيغي في الدوله. اون يونيتي انستيتيونيل ديت ريزيدونت سي سونتر دانتيغي اي سو سيتوي تيريتوار ايكونوميك ناسيونال. عندك مثلا سونتر دانتيغي، عندك السياج شي شركه عندها السياج في المغرب كتسمى ريزيدونت. شنو هما لي سيكتور وشنو هما لي سيكتور انستيتيونيل؟ شفنا يونيتي انستيتيونيل، دابا غنشوفوا سيكتور انستيتيونيل. لي زونيتي انستيتيونيل سون روغروبي اون سيكتور انستيتيونيل. كنجمعوا لي زونيتي انستيتيونيل وكنديروا سيكتور انستيتيونيل. ميناج بليس ميناج بليس ميناج بليس ميناج بليس لي ميناج كاملين غنديروا سيكتور دي ميناج. شركه بليس شركه بليس شركه غنديروا سيكتور دي زونتربريز نون فينانسيير نون فينانسيير بلي اكزاكت. وبانكا بليس بانكا بليس بانكا غنديروا سيكتور ديال لي بنك او بيان ديال سوسيتي فينانسيير. اداره بليس اداره بليس اداره غنجمعوهم سون غروبي دون ان سيكتور انستيتيونيل.
شنو هما لي كريتير باش كنقولوا باش كيتميز هذا السيكتور انستيتيوشنال؟ لا كاتيجوري دو برودكتور دون ال ريليف، خصو ينتمي باش نقولوا انت كتنتمي لواحد السيكتور، خصك تنتمي لي برودكتور دون ال ريليف. الميناج خصك تعتبر بحال لي ميناج وكتخدم بالطريقه ديال لي ميناج، ماشي شركه وتدخل مع لي ميناج. لا ناتور دو لور اكتيفيتي اون فونكسيون برينسيبال، شنو الطبيعه ديال النشاط ديالك ولا الوظائف ديالك اللي كدير. سيكتور انستيتيوشنال سون ديكومبونسي او سو سيكتور، سيكتور راه كيتفرق على سو سيكتور. سو سيكتور يعني دي سيكتور قلال، كل سيكتور كنقسمو على لي سيكتور قلال، سيكتور صغار. نوفو سيستيم ديال الكونطابيليتي ديال ناسيونال ماروكان، لا كونطابيليتي ناسيونال ماروكان كتقول لك كاين 5 ديال لي سيكتور انستيتيوشنال، وهما دوك 5 ديال لي زاجون ايكونوميك اللي شفنا. شنو هما لي سيكتور انستيتيوشنال او بيان باردون لي السيكتور ديال لي سوسيتي نون فينونسيير هما الشركات اللي كيخدموا وما كيخدموش بالفلوس، ماشي بحال البنكات. سيكتور دي سوسيتي فينونسيير هما السيكتور ديال البنكات. لي سيكتور دي زادمينستراسيون بوبليك ديال الادارات والدوله، والسيكتور ديال لي ميناج، والسيكتور دي انستيتيوشن سون بي لوكراتيف اللي قلنا دخل في 2008، دونك ولاو باردون 5 ضروريين. هادو هما لي سيكتور اللي عندنا في البلاد. وكاين السيكتور ديال الريز دوموند من بعد غنعرفوه. دابا غنعرفوا التعريف ديال ليطابليسمون والبرونش داكتيفيتي. باش كنعرفوا ليطابليسمون؟ نومونكلاتور دو سيستيم كونطابيليتي ناسيونال ماروكان في 2008 عرف ليطابليسمون كوم سوي: entreprise ou une partie d'entreprise هي شركه مقاوله، شركه او لا بارتي منها سيتي اون ليو انيك، خص يكون عندها واحد ليو انيك. باش كنقولوا اني ايطابليسمون مؤسسه، خص تكون عندها بلاصه مجموعه في بلاصه واحده. اكزيرس اون سول اكتيفيتي دو برودكسيون، كدير واحد لاكتيفيتي نون اوكسيليير ماشي ثانويه، خصها تكون ضروريه برينسيبال دون لاكيل ليسونسيال دو لا فالور اجوتي، او على الاقل تكون ديك لاكتيفيتي برينسيبال هي اللي كتجينيري لها لا بليبار او بيان لا بليبار ديال لا فالور اجوتي ديالها، مثلا 70% من لا فالور اجوتي من ديك لاكتيفيتي برينسيبال. واخا دير اوتر اكتيفيتي اوكسيليير، ولكن خص تكون عندها واحد لاكتيفيتي برينسيبال تكون في ليو انيك، وتكون عندها اكتيفيتي اون سول اكتيفيتي ولا واحد لاكتيفيتي برينسيبال. الا ما كنتيش متخصص في وحده، خصك تكون عندك واحد لاكتيفيتي ولا برودكسيون برينسيبال كتجينيري لك لا بليبار او واحد البورسونتاج اغلبيه ديال لا فالور اجوتي من 60% 70% الفوق كتجيبها من ديك لاكتيفيتي باش تسمى ايطابليسمون. البرونش داكتيفيتي كوريسبون غروبمون دو توس لي ايطابليسمون ايون لا ميم اكتيفيتي. شنو هي البرونش؟ ملي كنهضروا على برونش هي كتجمع لي زيتابليسمون اللي هضرنا عليهم واللي عندهم الميم اكتيفيتي، Ce regroupement a avantage de conserver cohérence institutionnelle et la ressembler des unités institutionnelles à une optique de production dominante. كنعزلهم باش نوحدوا ما بين لي زونيتي انستيتيوشنال اللي عندهم واحد البرودكسيون دومينونت. هادو غنشوفوهم في التي دي الاول، شنو هو التعريف وشنو هو الفرق ما بين ليطابليسمون وشنو هو الفرق ما بين البرونش، شنو هو السيكتور انستيتيوشنال وداكشي كامل. هادي الشابيتر الاولى سالات. المره الجايه غنشوفوا الشابيتر الثانيه او بيان تي ديات بعدا غنشوفوا لي تي دي ديال هاد الشابيتر اللي هضرنا عليها، هاد لي كيسيون لي زاجون لي ميناج لي زوبيراسيون اللي كاينين. غنقراو التمارين وليزيكزارسيس على هادشي كامل، باش في المره الجايه غندوزو السيركيو ايكونوميك ونشوفوا كيفاش كنخدموا لي كونط باش نبداو ندخلوا للمعقول. بالتوفيق للجميع، الله يعاونكم. يلا زيروا راسكم، وإلا كان شي سؤال طرحوه باش الفيديو الجاي نخدموا عليه ونعالجوه. الله يعاونكم.